Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. Guys، اليوم انا قصيت شعري، فخلينا نشوف النتيجة مع بعض. 1 2 3، ترارارا. شوف من زمان ما ليسته وششورته، فبعتبر انه الشعر صراحة انا مصدومة، لانه الشعر الليس، يعني الشعر هذا السبل غير لي شكلي 180 درجة. فانا شعري curly وبحبه كتير كتير، بس شوفوا بعتقد انه هذا الشيء ما لبق لي ابدا، فلهيك ما رح عيده، يعني ما رح اليسه. شوف يا هلا هو اذا بعد ما اغسله كم مرة ويرجع يصير curly، فحيرفع شوي لفوق، حيصير شكله تقريبا بطوله هيك، يعني للكتاف. فما بعرف صراحة، أنا ما عجبني كتير والله، أنا ما عجبني كتير الشعر السبل. أنا بحب الشعر ال curly، curly ثم curly ثم curly. فأنتوا شو رأيكم؟ أي واحد منهم بيلبق لي أكتر؟ حبايبي رح ورجيكم النتيجة النهائية بعد ما حممت شعراتي. فالنتيجة خرافية صراحة، ما توقعت هيك. فجاهزين؟ 1 2 3، ليكو. Wow، حبيت حبيت حبيت، wow. شوفوا هلا اذا هو وطويل فال curly تبعه ما بيبين كتير منيح، بس اذا هو قصير شوفوا كيف ببين. Wow wow، من كتر ما حبيت فدقات قلبي عم بتتسرع والله. شوف سبحان الله، wow. انتو شو رأيكم؟ فلهيك بعتقد انه شعر ال curly بيلبق لي اكتر من السبل. والله شعر ال curly حياة، وهي نعمة من عند رب العالمين الحمد لله. فهلا اختي هون رح تعطيني رأيها انه اي واحد منه بيلبق لي اكتر. فجاهزة؟ جاهزة. متحمسة؟ كتير. مثل ما انا متحمسة. غمضي عيونك، انا رح اعد لثلاثة وبتفتحي، okay؟ Okay. 1 2 3. Wow، عجبك؟ حلو والله والله. هلا شيء بتعرفي okay، هلا شيء بيلبق لي اكثر. ايه بتعرفي انه اذا كان قصير فال curly تبعه بيكون كثير اكثر. إيه. يو شوفي مالي حاطه عليه ولا شيء، بس حممته بالشامبو. Wow شوفي رح جنح عليه والله ما شاء الله. وهيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو، واتمنى اشوفكم فيديو جديد، و bye.